بالحجاب زاد جمالك ما تشيلك. مين عندكم بدي شيله؟ عم امزح ترى. بدك بس بقى ولا بتجنن عليكي الحجاب، بس غيري شوي طريقة لبسك، لبس فساتين بتطلعي أحلى بتجنن. كل مرة بلبس شي شكل حسب، يعني كل مرة أنا شو بدي، كل مرة style. أنا بالنهاية اليوم influencer مشهورة، فما فيني ألبس أعتمد شي معين. حضرتك شو بتشتغلي؟ أنا influencer YouTuber. يعني ليش ما بتروحي على دبي؟ ما معي مصاري، ما معي مصاري. بتفكري تستقر بدبي؟ ايه بس ما معي مصاري، مسكينة أنا. كل موضوع عن الحجاب غيروا الأسئلة، امزحوا انبسطوا. عن جد يا عن جد غيروا. أول مرة بشوفك بال live، كتير حبيتك ما شاء الله حبيبي، thank you. احكي لنا عن ال brand. brand ملابس للبنات، كتير كتير حلو ومرتب، وهو من تصميمي أنا. يعني حتى القطع الموجودة بال brand أنا مصممتها، أنا راسمتها ومخيطينها نحن بشكل خاص، وهدول ال design ات كلهم special by the way. So هيك. نايا thank you. محمد شكرا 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 شكرا. ما اشتقتي لاختك؟ طبعا اشتقت لها كثير كثير. بتعرفي تحكي كردي؟ علموني. والله انا ما بعرف احكي كردي، بس مو لانه انا ما بعرف، انا كثير بتمنى اني احكي كردي، بس يعني بابا الله يسامحه ويرحمه ما علمنا، كان يقلنا تعلموا English، تعلموا غير شيء. تنصحي بالبوتوكس؟ طبعا اكيد، why not. اذا بحاجة بوتوكس انت اعملي، why not، حافظي على جمالك. محمد شكرا. زوجك معك؟ هلا الي ساعة عم احكي قصة حياتي ورح افوت ب trauma ورح ابكي، واخر شي بتقولي لي جوزك معك؟ ليه؟ شو مرحلتك الدراسية؟ بكالوريا، بس ما فتت الجامعة، عم ادرس اونلاين. شو كان شعورك لما تحجبتي؟ يا عمري كتير حلو كان الشعور، وهيك اخذت اطمئنان واستقرار. ليش ما مو ربيتوا بين الأكراد؟ والله هيك النصيب، يعني شو بدنا نعمل؟ يعني انت عم تسأليني عن شي ما كان من اختياري. خلي اختك تعطيكي فلوس، اختي ما معها اكتر مني. لك خالي خلص بقى والله جننتني. امل thank you. محمد شكرا. ايه يعني اصلكم كردي؟ طيب من وين؟ نحن كراد من عفرين. يعني انا صريحة، ايه صريحة، شو بدي اعمل؟ ما عندي foundation، انا عندي foundation لوجهي بس ما عندي foundation للاشياء هي. شو اسم الطفل هاد؟ اسمه دانيال. تعا بوسني، تعا بوسني بوسة اللي بحبك. شو يعني هي الكلمة؟ مي مي. هلا شربتك مي، جاي من الصحراء. شرف. هات هات اعطيني اياها خالي حبيبي عشان ما اتصرف معك بطريقة اخرى قدام العالم. لك انت ولا يقبرني وجه الحلو، يقبرني يقبرني. محمد شكرا. تو thank you. ايه انا كل مالي عم اهرب من الشمس. ان شاء الله بتشوفي اختك يا ريت ان شاء الله. ليش اسماءكم غريبة؟ والله يعني بابا هو اللي سمانا، مع العلم انه نحن يعني كنا بسوريا وقتها، ما كنا برا سوريا، فبابا هو اللي سمانا. ف please please ما تحاسبوني على شيء انا ما دخلني فيه، يعني انه انا ما اخترته. so لا اسمي انا بختاره ولا مكان عيشتي. هاد مو ابني، لا هاد ابن اختي. ليش ما بتنزلي كتير على اليوتيوب؟ والله لانه قلت لكم قبل شوي كازانوفا thank you، لانه ما لقيت محتوى. اسا اعطوني اقترحوا علي محتوى نزله انا وميرا مع بعض. محمد شكرا thank you. كم. كانت موجود، ما كنت موجودة. زوجك معك؟ لا مو معي، خلاص منفصلين من 100 سنة. كريستينا مو كنتي متفرعة، ليش تحجبتي؟ لا حول الله يا رب. يعني شوفوا الإنسان بدي يحكي كلام مش حلو، بس حرفيا واحد بيكون أنا الشخص المناسب للشو؟ الإنسان بيكون عامل، بكون حرامي، بشوفه بعد ما يتوب شوفوا هذا كان حرامي خلص. طب يعني شو اعملي؟ اعملي متجر الكتروني لل brand تبعك واعملي ترويج على المنصات. عندي website موجود بصفحة الانستغرام تبعيتي. كريستينا كملي ما تردين عليهم، احسن، انت احسن وحدة. عاشقة ريال مدريد شكرا. رقبتك مبينة شو بالله العظيم، ها تعصبوني ها، بس انا بعرف. شوفوا البنات يقولوا لي رقبتك مبينة ما بزعل، بس الشباب لا، ولا اسمع نفس. انتو كراد صح؟ ايه. كيف كان مزاجك قبل ما تفتحي live؟ بيقرف. لا والله كنت عم بحكي مع حدا من رفقاتي وعطوني هيك، لك سكر الدرج، سكر ولا بس دقيقة بدي طالع هلا الشخصية الثانية. تعال هون، هذا ابن اختي يا لطيف، شاق الارض وطالع. فكرة بنتي تختار لي يومي. ايه شو نعمل ضمن اليوم؟ يعني شو عم يجيني مكالمات. انتو ومريانا عايشين بنفس المدينة؟ لا. اسمك بجنن كريستال. لا انا ما اسمي كريستال، انا اسمي كريستينا. كريستينا شي وكريستال شي. اذا نزلتي اي فيديو على اليوتيوب اتمنى ما تحطي موسيقى لانه حرام. ان شاء الله. كم عمرك؟ ليه ما عم تردي علي؟ عمري 26. يعني هي بتختار لك شو تلبسي وين تروحي. حبيت مع انه انا عامله هذا الفيديو من قبل مع ميرا وقت كنت مني محجبه، بس شلته هلا وقت تحجبت. محمد شكرا، thank you. الحجاب خيالي عليكي، thank you حبيبي. كريستينا كتير حليانة. لسه في اختك اكبر منك هي تطلع على ال social media؟ اي عندي اخت اكبر مني بس ما بتطلع على ال social media. احبك من العراق وانا كمان بحبكم كتير. شو سر صفاء بشرتك؟ شو سر صفاء بشرتي؟ المنتجات اللي بحطها، بايعة كليتي حتى اشتريها. كيف ما بتطلعي دايما فاتحة live؟ خلص بتصير افتح الفرن والله. ديري بالك وجهك من الشمس يا عمري، انا اللي بتخاف على بشرتي. لك وربي هالبنوتات اعشقهم، اعشقوا ربي، ونحن كمان بنحبك. شو كان احساسك لما وصلتي 100,000 متابع؟ انجاز كتير كبير، يعني فرحانة فيكم انه انتو عاملين لي follow عن اصرار، عرفتوا؟ وكنتوا معي بكتير تغييرات بحياتي، فكتير كتير حبيت. كيف بتصرفي على حالك؟ من شغلي، شو كيف بصرف على حالي؟ سوريا thank you. كم وزنك؟ ليه ما عم تردي؟ خلص شو بتسألني عن وزني؟ 52. مو قلنا لا تسألوا لا عن العمر ولا عن الوزن ولا عن الطول. لو اجى حدا يتقدم لك للزواج والشخص الصح وبيحبك وكل شيء ويقول لك ما بدي تطلعي على ال social media، بتقبلي ولا لا؟ يعني شوفوا عندي جوابين. أول شيء إنه الجواب الأول إنه هو بيعرفني أنا بطلع على ال social media، خلص ليش إنه يقبلني مثل ما أنا، يحبني مثل ما أنا. وإذا شايف إنه في شيء غلط بالمحتوى اللي أنا بقدمه ممكن نصلحه أنا وياه مع بعض، بس إنه يقول لي لا يا أنا يا ال social media، أنا ما بحب حدا يخيرني بينه وبين شيء. إنه نحن مالنا بهذا الميزان، نحن علاقتنا أكبر من هيك بكتير حتكون. so بتمنى إنه الشخص اللي حيرتبط فيني يحبني مثل ما أنا، وإذا شايف إنه في شيء غلط بالمحتوى تبعي فينا نصلحه أنا وياه، أو مثلا نعدله، نلغي، نعمل شيء تاني. ايه بس هيك. فأما إذا كتير عند لاقي له حل، مو مشكلة. بتعرفي نايا وآلان؟ شو رأيك بغنيتهم؟ حلوة كتير، شفتها على التيك توك. بس ما سمعتها كاملة ولا مرة، سمعت part منها. لو اجى حدا وبحبك وقال لك لازم تعطي ميرا لأبو. بالله بالله، لا حبيبي، شو اعطي ميرا لابوها؟ خير ان شاء الله، قربوا وتعبوا. بعد ما انا قعدت عم وقت ازعل واتضايق بروح خبي زعلي بقلبي مشان ما انزعل نفسيتي لبنتي، واقعد اعمل اشياء اكتر من طاقتي مشان خلي بنتي تكون باحسن مكانه، تقعد تقلي يا بتاخدي بنتك لعند ابوها. ليش ان شاء الله؟ خير خير. اصلا هو اللي بيشوفها لميرا هو حيقول لي خليها، يعني حيقول لي لا لا تبعتيها لعند، يعني هو حيكون بده اياها اكتر مني. 'cause ميرا كتير هيك ذكية، واصلا حتحبه كتير لانه هي ما في كمان رجال بحياتها، ما في غير انا. كده. عم تشربه مي حبيبي؟ عطشان هو. ايه شربه. مي. شربه يا عمري. ايه. ماما. Anyway، شو برجك؟ برج الثور. قديه طولك؟ آسفة بس جاني فضول. طولي 156. قديه حطي على وجهك بالشمس أحلى بشرتك. إذا حطيت وجهي هيك بالشمس ما حقدر أشوف ال comments، إنه الشمس جاي هيك بوجهي دغري تماما. افتحي جولة مع زوزو. مين زوزو؟ بحبك كتير، ردي علي. أنا بحبك يا غزل. ضاع التلفون. شبه صوتك مردانة. شو بتشتغلي؟ شو بتشتغلي؟ شو بتشتغلي؟ شو بتشتغلي؟ بشتغل بال social media وبشتغل بال modeling وعندي brand أنا مصممته، وبشتغل بتصميم الأزياء وبشتغل بالترجمة وبشتغل بتصميم كل شي، يعني مواقع، تصميم، هندسة داخلية. تتزوجي وتجلي عليكي؟ أنا ما بحب الجلي، لهيك عندي جلاي بالبيت. ما ضل شي ما سألوك أسئلة شخصية تحقيق عن جد. يسعد دينك، شو حليانة بالحجاب. شكرا، عيونك الحلوة يا محمد. قولي أحم أحم عشان يرجع صوتك. أحم أحم. خلص أنا مرضانة والله، يعني بتعرفوا إلي أسبوعين مرضانة وما عرفت شي ما عملته، ما عم طيب. بتعرفي ترسمي؟ إيه أكيد بعرف أرسم كمان، بعرف أرسم. زوزو مين؟ انتي كتير حلوة. الك ساعة بتردي على محمد أحا. طب انت ليكني عم رد عليك أبو شادي، ما عم رد بس على محمد. Seni seviyorum ben de seni seviyorum. أعطوني سيارة أعملها تصميم Dodge Challenger SRT Hellcat White Body Red Eye. Again, Dodge Challenger SRT Hellcat White Body Red Eye. هاي السيارة اللي بنعمل لها تصميم فقط لا غير. امتى بدك تروحي على دبي؟ محمد شكرا. بس يصير معي مصاري بروح على دبي. شارك من فوق مبين لك. يا الله، الله ياخذني لارتاح بقى خلص. شو رايك بردة فعل اختك لما شافت امك؟ نفس ردة فعلي والله، يعني هذا قليل حتى. لك سلامتك، الله يسلمكم، شكرا. بس من جد هلا حاليا هيك انا على الاخر هلا مسطلة. محمد شكرا. اختك نفسها تتحجب لما شافتك تتحجبي؟ اكيد طبعا. على فكرة مريانا هيك كتير، حتى هي يعني لحالها مغيرة من لبسها وصايرة هيك cute. محمد شكرا، thank you. محمد ومحمد شكرا. Abla seni çok seviyorum. Bir kere ben abla değilim. دادو thank you. دادو thank you. صوتي راح لما قلت دادو. شو هي سيرا شو هي؟ سيرة شو يعني؟ شو هاد سحر؟ شو هاد؟ اليوم الصبح طلعوا النتائج النهائية، باركولي نجحت. احسنتي sister، برافو عليكي. نعم. شو؟ ايش بدك؟ لك شو بدك؟ يعني بدك تاكل؟ دقيقة، تعالوا نشوف شو بدنا نطعميه لهاد البوبو اللي هون. شو يا اخي قديشك واحد بده ياخذ اشياء مسلية. يلا تعال انبسط. ليش مشغل الضوء؟ امك حتدفع لنا الفاتورة؟ هز براسه وطالب من اختي من هون تبعتي لي فاتورة مشان انا ادفع فاتورة الكهرباء، لانه ابنك شغل لي كل الاضوية. لك ايه ايه صلى على النبي، ايش فيك ترى؟ اعطيني بس وقت. زعل شفته؟ دادو thank you. تعا دودو. حرد هلا بس لانه 5 ثواني تاخرت عليها. تعا دادو. اقعد هون هون مشان الشمس. ايه Kızın nerede? هاد مو ابني، هذا ابن اختي. ما شاء الله شو روتين بشرتك. والله بستخدم La Roche-Posay. خالي شو مشغل طاحونة بتمك ما شاء الله. لو ما بياكل غير اللوز. هلا قاعدين له اللوزات. خذ. ليش هيك عم بحكي بصفة المؤنث أنا؟ بس شرب حبيبي ولا اسمع نفس. La Roche-Posay واقي الشمس، كل شيء، كل ال set تبع La Roche انا بستخدمه. كوكو شو سالفة شفتك؟ شو يعني؟ شقتك، شقة اختي اللي انسرقت، قصدكم اللي نصبوها عليها، مسكينة. ليكم حرام عليك. هي لقيت بزراية. وصفي تركيا بثلاث كلمات، كلمة واحدة تركيا للترباية، يعني إذا عندكم ولد عاق ابعتوه على تركيا. والله. شو بتقربي مريانا أختي؟ أمي وأبوي شوي هم بدهم يطلقوا، شو أعمل؟ تركيا يتطلقوا. هذا الشيء أكبر مني ومنك. بعدين أمك وأبوك بدهم يتطلقوا وأنتي واقفة فاتحة live وأنتي بتدرسي بتركيا. بدرس أونلاين أنا. معرفة شكرا. ومولا يا معفن العفافين انت. شوفوا هذا الكيس مليان مفرحات. فيه فستق حلبي مقشر وفستق حلبي بقشره وكاجو. خليل شكرا. وفيه لوز طبعا، هو ابن اختي ما بياكل غير اللوز، فقير. حدا بياكل لوز؟ كل فستق حلبي. حجابي كل ماله عم يسحل لورا. ما كنت اشوف ستايلك وقت وقلت مو قادر تخليها تدخلينها ودك تنامين فيها، شو يعني؟ وين بتجيبي خواتمك؟ من Bershka و H&M، في منهم من Shein. هذا شو مركب طاحونة بتمها؟ شوفوا قد ايه عم اعطيه ما شاء الله، دغري عم يخلصهم. كمان ترى مو منيح ياكل كتير لوز بحس. هدول من Bershka، لا من Gratis. من Gratis. هذا ابن رفيقتي ديما. هي رفيقتي ديما عطتني الخاتم وتعالقنا لأسباب جدا تافهة. حلمت بين ايديك يقطعهم يعني؟ خلص حاجته راح الولد. ما طعمي صح. قلت لكم بجيب الخواتم من Bershka ومن H&M. لك حرام عليك. بدك مي؟ دقيقة دقيقة. قول بحبك. تعال لك يا حبيبي يا ماما يا بابا، متفل هيك معبي الدنيا بزاق. ولا اسمع نفس. كلهم يلا. ايه المسكرة من وين؟ من قصص. أكلت نص الكيس تقول له حاج خالص، الله يسامحكم. لسه مليان. شو اسم ال brand تبعك الجديد؟ اسمه ميرا كريس. بتلاقوا ال link تبعه او الصفحة الانستغرام تبعه موجودة بحسابي بالانستغرام. جربي تحطي الشال غير هيك، كل مرة بحطه بطريقة شكل، بس اليوم هيك اجى على بالي. لوين رايح؟ عود. انتي مسلمة كريستينا؟ ايه الحمد لله. عندك خلص حبيبي، كثرة الطمع ضر ما نفع. حاطط مدة. مين يلي نصب البيت على مريانا؟ حدا من الأهل والأقارب، العقارب. شبه صوتك مرضانة. اسمك كريستيانو ولا كريستيانا؟ كيفكم مع التلطيم العادي؟ عم لطمه وانا عم اكل. كم الساعة عندك؟ 7:30. شو بتستعملي حواجبك؟ Benefit. كل شي ما سألتوني عليه. الحمرة من SHEGLAM. تشبهي مريانا غريب. اختي انا بسألك ما بتمسخر. عشو؟ شو السؤال؟ صوتك فيها بحة بتجنن. شكرا. كنت بدي اعمل بعدين قلنا خير. عندي بس بنودة وحدة. ادعي لي عندي اختبارات. روحي الله ينجحك يا رب. طالعين شعرات. قولي والله مو طالع شي، حرام عليكم، هدول baby hair. خلص بقى والله وترتوني. ها شفتوا ليش ما بفتح live؟ لانه بضلوا هيك بتحكوا. 7:30 المساء، اكيد شو الصبح. لما بتطلعي على دبي؟ ما معي مصاري لانه دانيال ماما هدول بتاكلوا وحدة وحدة، دحشهم كله بتمه. انا عم اقول كيف عم يخلصهم بسرعة. لا انا منفصلة. ايدك فيها وشم، شو يعني؟ اعمل اعمل طحنتهم. عامل حاله مسكين. قال ما عندي. عاملة وشم بس عم شيله ترى. شو خالته دادو عم تقلي لتطعمي، خالته دادو عم تقلي لا اعطيك، خالته دادو قالت لي ما اعطيك. صار لك زمان فاتحة live؟ ما بعرف، يمكن الي ساعة او ساعتين، ما بتذكر. كم لغة بتحكي؟ 3. عم تفكري بتشيلي الحجاب؟ قلت لكم قبل شوي. محمد شكرا. انه اذا شلت الحجاب بتلاقوني ماني بال social media. كريستينا ردي اجل. عم رد. انتو كم اخت؟ 3 بنات نحن. دادو شو اعطيه؟ هذا عم بنقها. قول دادو، قول دادو. ليش تحجبتي؟ هيك والله. شو ليش؟ الحمد لله هيك منيح. عم اعمل اندومي وشوفك. الله الله يا ليان، اعطيكي وصفة اندومي طيبة. بكرة بنفتح live او اليوم بالليل نعمل وصفة اندومي بتكون كتير طيبة. شو رأيكم؟ اسئلتهم غريبة. الله يعينك حبيبتي. شايفة؟ الحمد لله. بس يا حبيبي اتركوا يا القط، ما بياكل لوز. عم بيطعمي لها قطي لوز. تعال دانيا خد. تشبه التركيين. يمكن على العشرة، أما من عاشر قوما صار منهم. ما عم لحق شوف الاسماء وربي. XT EM4 thank you. ليه ما تسموا حالكم اسماء عادية عشان نقول اسم؟ ليش هيك عم تعمل؟ لا ليه؟ حرام عليك. شكرا محمد. ايش روتين بشرتك؟ آية thank you. محمد شكرا. تعالوا اخذكم ورجيكم روتين بشرتي وشيل هذا الكيس. استنوا حبيبي، ما عاد في، خلص ارحمنا. ايوه. okay هلا جينا على الحمام. خليني اورجيكم روتين البشرة. Anyway. اول شي بفيق الصبح بستخدم هذا قطع ابليسك، بستخدم هذا. ارفعكم لفوق شوي عشان تشوفوني صح، خدوا له screenshot. هذا غسول للبشرة المختلطة او الجافة او يمكن الدهنية حتى بصير. اقروا عنه، يعني اعملوا له screenshot واسألوا ChatGPT. Chat، اسألوا ChatGPT. والله هذا الولد جاب لي فالج، ما عاد اعرف احكي اقسم بالله. so اول شي هاد، بعدين هذا ال toner كمان من La Roche، خدوا له screen. هذا ال toner كتير منيح. اذا بدكم تستخدموا ال toner اوعكم تعملوا هيك وتمسحوا وجهكم فيه مسح، بتحطوه هيك وطبطبه، لانه ال toner بجرح الوجه لانه فيه نسبة الكحول عالية. بعدين بتحطوا هذا المرطب B5 كمان من La Roche، خدوا له screen. لك يا الله. وبعدين الواقي الشمسي كمان من La Roche. ايوه. واللي عندهم حبوب بوجههم كتير تاخدوا هذا ال Effaclar، كتير كتير منيح، بس حاولوا انكم تاخدوه من مكان موثوق لانه كتير عم يعملوا fake من La Roche. هذا كتير منيح، بيوحد لون البشرة وبيروح كل الحبوب. هذا فزلكة تبع ال B3، بيروح التصبغات وبيوحد لون البشرة وبينعمها، يعني هذا فزلكة إذا بدكم يعني بعدين. وكمان هذا فزلكة كمان من La Roche، كمان هذا serum B3، يعني هاد وهاد مع بعض لازم يكونوا اثنيناتهم بيروحوا التصبغات وبيروحوا آثار الحبوب، بس هي للبشرة الحساسة. يعني مثلا أنا بشرتي كتير حساسة، ما فيني إني أحط أشياء كتير فيها مقشر عالي. وآخر شي هو هذا المقشر من بينك، بستخدم 3 مرات بالأسبوع. هذا ما هدوليك الأشياء يوميا تقريبا، إلا ال Effaclar إذا بشرتكم كتير حساسة هذا يوم أي يوم لا. وما تحطوا تحت العين ولا هون، اوعى ولا هون، يعني حطوه على الأماكن اللي بس بدكم إياها تتقشر وتروح منها آثار الحبوب. جبت هذا ال toner من فيكسي، لسه ما جربته، عم استنى يخلص ال toner La Roche. وشو جبت كمان؟ جبت هذا ال mask كتير مشهور هلا وكتير حلو، فيه كولاجين، هذا بنحطه بننام فيه لتاني يوم. وجبت eye mask كمان من فيكسي، كتير كتير منيح هاد، يعني بوصيكم فيه. كيف أنا عاملة أخصائية بشرة. وآخر شي بدي أنصحكم فيه للشعر هو هذا الشي، منتجات جيسو كتير كتير منيحة. يعني هذا بتحطوه على شعركم بعد ما تطلعوا من الحمام، مستحيل انه يضل فيه ولا عقدة، كتير كتير منيح. في هذا ال hair spray كمان كتير منيح، هذا للشعر مثلا اللي بينفش او للشعرات الخشنة. عرفت ان شاء الله ليش نوع شعري. okay ايوه هيك خلص، هذا هو روتيني. انبسطتوا؟ لك حبيبي طفي الضوء، امك بدها تدفع لنا الفاتورة بتجاوبني. ليك عم بشغل الضوء، والله حرام عليه الفاتورة غالية. نعم لك خالته، بس هيك اعطوني 1 minute حتى طالع ال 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 ليك عم تسوي لك؟ ليه ليه انا شو عملت لك؟ مو هلا كنت عم طعميكم متفائلين انا وياكم مبسوطين، ليش هيك عم تكركب البيت؟ ومرتب يلا. ما حاعطيك شي خلص، كسوز بيز ساندي. يا anyway خليني انشغله. يلا تعا حطهم هون يلا. عم شغله. فتاة أخصائية البشرة، thank you يا عمري. كريستينا بعتلك خاص ردي إن شاء الله، هلا بس سكر live بشوف الخاص كله. صار اكتموا هاد مقرف. مين هاد؟ محمد شكرا. مين هاد؟ شو صار بشرتك؟ حرام عليكم، لنا ساعة عم نحكي. هاي حظر. ها؟ تأكيد. هلا ورجونا شلون. لك يا الله، ما عم تخلوني اكتمه. كيف هذا بينكتم؟ ها خليك عم تتفرج مثل الكلب من دون ما تكتب. لا ما بحظره، انا بكتمه كتم. يا لك ليكم بيروحوا فضيهم بالزبالة. لك انت ما فضيت الصحن، انت كبيت الصحن بالزبالة نفسه. لك برافو برافو. خلص جاب اجلي، هي الناهية عندي انه انا هلا اقعد طلع الصحون من الزبالة. عن جد كبوا بالزبالة ولا لا؟ انا مين عم بسأل؟ شوفوا انا حاليا ضمن سطل الزبالة. ليكو كبوا بالزبالة للصحن. لك خالي الله ياخذني لارتاح. دعوات الامهات. طفي الضوء. لك شو مشكلتك؟ خلص انا وصلت لاخر مراحل حياتي، ما عاد استوعب شي. وبضل بقول له لا تحط الدبدوب على الطاولة، ما بيسمع الكلام. بضل بقول له خلص، ما بيرد علي. عن جد خلص خلص كبهم بالزبالة، روح. هاد مو ابني، لو ابني كنت سلخت جلده. خلص خلص، شكرا، يعطيك العافية. ايه مو خلصانة منه لا ولا صحن. عن جد عن جد مو طبيعي. شو سر بشرتك ما شاء الله عليكي. هلا كنت عم احكي. خلص بس روحوا جيبوا ست La Roche-Posay بس. لك دانيال sorry. تمام. عندي تفاعل كبير، ممكن يصير حرب عالمية ثالثة نظرا لتسارع الأحداث. هات. وين بدك تروح عند أمك أنت؟ ايه بدك تروح عند أمك؟ اليوم آخر يوم، تفرقنا بريحة طيبة بقى. الحجاب والجمال، wow شكرا يا عمري. ايه انتي كردية؟ Yes. شو صار مع اختك؟ والله لسه رافعة دعوة وعم تحاول انها ترجع حقها، وان شاء الله اكيد بيرجع. تعال هون، تعال شوف شو بدي احط لك، تعال. هاد اذا ما حطينا له افلام كرتون اللي بيقوم بيهر البيت كله حرفيا، يعني هيك بتعرفوا الاذى هاد ما easy. امتى نازلة لدبي؟ بس يكون في بجيبي 50,000 دولار. احكي لنا كردي. مع الاسف ما بعرف كردي، علموني. هو شو بيقربك؟ هاد ابن اختي، هاد ابن اختي. لا ما بتروحي مع امك على اوروبا؟ Sorry والله جوازي الدبلوماسي ما بيسمح لي. دادو thank you. اكيد لو في بايدي اطلع اسافر على اوروبا كنت سافرت من زمان، بس يعني حرفيا هذا الشيء مو بايدنا. عندك اخوان؟ لا. امتى نازلة على سوريا؟ ان شاء الله بس تزبط الاوضاع اكتر اكيد حانزل، اشتقت كتير بصراحة. تحجبتي؟ Yes الي سنتين. معقول من سنتين لهلا ما شفتوني؟ اجتمعتي مع امك ومريانا ولا لسه؟ لسه مع الاسف. قديش اختك عندك؟ شو يعني قديش اختك عندك؟ الديب thank you. ايدي فكرة انا كتير تعبانة والله، مرضت مرضى خطيرة. الديب شكرا شكرا. لا مريانا بدبي وانتي بتركيا؟ شاءت الأقدار والنصيب إنه نكون هيك. حاسس في مشاكل انتي ومريانا؟ يا اخي والله ما في مشاكل، ورجي اعمل لكم screen هلا، اعمل لكم share screen، شوفوا كيف كنا عم نحكي. امك ساكنة باوروبا؟ Yes. ايش شعورك وقت شفتي مريانا هيك عم تستقبل امك؟ والله نفس شعوري انا والله، هيك يعني عن جد بكيت، لانه حرفيا انا مضايقه هذا الشعور قبلها، انه وقت اجت ماما وشفتها هون، انا صح ما صورت، بس حرفيا نفس ال reaction انا وياها، نفس ال reaction، لانه انا اشوف امي هي بالنسبه الي wow، يعني انه شفت ماما بعد 8 سنين، انا الي 8 سنين مو شايفه امي، وبنتي كمان مو شايفتها، يعني too much. سلامة قلبك شيري حبيبي شكرا. ايمت اخر مرة شفتي امك؟ من سنة. محمد شكرا. مو انتي اللي بكيتي لانه انتصب عليكي؟ لا هديك اختي، هديك اختي والله مو انا. ادعوا لها هيك الله يرجع لها حقها ان شاء الله يا رب. ابراهيم شكرا. يا الله ما احلاكم كلكم ترى والله، يعني انتوا حكيكم هيك حلو، حبيت كتير تفاعلكم هيك انه active دائما. الله يحميكم من كل شر ويخلي لك احبابك. شكرا داودو حبيبي، ان شاء الله وانت كمان. الردود عندي شفته ما هيك بدي تقطق، ما عم اقدر رد طبيعي. قديش صار لك ما شفتي اختك؟ سنتين تقريبا، سنتين، حيصير سنتين. ما بتعرفي تحكي كردي؟ للأسف يعني أهلي ما علموني والله، كيف بتحافظي على جسمك وبتنتبهي عليه؟ بلعب رياضة بالبيت حتى لو شي بسيط، لو نص ساعة، وبحاول اني اكل اكل صحي، يعني دائما استبدل اللي انا بدي اكله السيء بستبدله بشي صحي. ضبي شعرك زكاتك. ما بدي ضبه، انا هيك عاجبني. لهجتك حلبية، ما فكرتك كردية لانه انا ربيت بحلب. شفتك مرة بجيتير انتي وبنتك وكنتوا كلش لطيفين، بس استحينا نحكي معكم. ليه؟ تعالوا احكوا معنا، ترى نحن كتير بنحبكم والله. يعني عادي اعتبري حالك عم تسلمي على حدا من رفقاتك، why not, it's okay. Hi كريستينا، بحبك كتير. وأنا كمان بحبك. إذا بتحبيني اضحكي. Wow لبستك حلوة. شكرا محمد، thank you. ما أحلى ضحكتك حبيبي. شكرا، انتو الحلوين والله. عمري 26، عمري 26. هيك مرة بدي افتح live حاكتب لكم عمري وطولي ووزني ومن وين انا وشو بشتغل، مشان ما تسألوني هاي الاسئلة، لانه كل حدا جديد يعني بيسأل هاي الاسئلة مرة مشان يعرف انه على مين عم يتفرج. ليش ما تيجي مريانا وتعيشوا مع بعض وتصوروا كمان؟ اشتقنا لكم كتير. هلا بروح انا وبنصور مع بعض، بس انه نعيش مع بعض صعب، بنتف بعض انا وياها، يعني كل وحدة فينا character شكل، عرفتوا؟ بس ان شاء الله يعني هلا ممكن اذا سافرت على دبي انه ناخد بيت دوبلكس انا وياها ونعيش فيه مع بعض. مبينة اصغر، انا كمان هيك بقول. والله مبين عمرك 19 حبيبتي. Thank you يا عمري. ابراهيم شكرا يا اخي، بتجنني. شكرا محمد، والله انت اللي بتجنن. انتي اصلك كردي؟ ايه. واسفة والله ما عم اقدر احكي، بس عن جد صوتي راح على الاخر هلا، يعني كتير too much. مبينة رقبتك، it's okay، خليها تبين، ذنوب لإلي. عم امزح. ها بنوتة عم تكتب لي، حاضر ماشي. كيفك يا قمر؟ الحمد لله. عندك قناة على اليوتيوب؟ ايه. خالد صار لك بس 5 دقايق ساكت، بس 5 دقايق، شو صار عليك؟ اجتك الساعة خد هون هون ركز، بده يشرب ويتفرج وي focus ويعمل كل شي. علينا امتحانات، ادعينا الله يوفقكم ويسهل عليكم يا رب، ان شاء الله من نجاح لنجاح اكبر. بحبك كتير. وانا كمان حبيبي بحبكم. ما في شي مبين شبكم لسه كل دقيقة شعرك ورقبتك. عن جد ارحم من في الارض يرحمكم من في السماء. اكتشفت اني ما كنت متابعك هون، كنت متابعني ليش؟ وين يا ابراهيم؟ اذا مو متابعني هون، واذا مو متابعني كيف طلع لك ال live تبعي؟ بنتي عم تلعب مع رفقاتها تحت. محمد شكرا. أمي مو عايشة معي، لا ماما ب شو اسمه برا البلد. طلعتي explore؟ طلعت explore، حبيت. كم ولد في عندك؟ ما عندي غير بنوتة وحدة حبيبي. شو بيعمل؟ شو بعمل ضد تساقط الشعر؟ زيت جوز الهند أو روزماري. مخطوبة ولا مرتبطة؟ ولا هاي ولا هاي، أنا single، single girl. كيف نوصي من brand ك؟ عن طريق ال website، فوتوا وصوا، وإذا ما قدرتوا توصوا احكوا على الخاص، في حدا يرد عليكم بالصفحة على ال message. فوتوا هلا على انستغرامي اسمه كريستينا غريب، ودوروا بال followers عندي على شيء اسمه ميرا كريس، تلاقوا لوجو فيه حرف ال M وتحته راس قطة، هذا هو ال brand تبعي. فوتوا وصوا، إذا في مشكلة بالطلب بعتوا على الخاص على الصفحة ودغري بنرد عليكم. ليش حستك رح تبكي؟ لا والله ما حابكي، بس مرضانة. يصير وجهك هيك يلمع. المنتجات اللي بستخدمها والله كتير بتجنني بالحجاب. شكرا. لو لاقي التابلت تبع ميرا وورجيكم ال brand من هون. قصيت اظافري واجيت. يعني شو عم تخبرينا؟ شو ال brand؟ brand ملابس، بس ال brand هو فيه تصاميم خاصة، يعني التصاميم اللي حتلاقوها بقلب ال website تبعي ما أنا موجودة برا أبدا، يعني ما أنا شي موجود برا أبدا. كل تصميم معمول هنيك أنا مصممته وأنا راسمته بإيدي ومخيط special، وكل قطعة في منها قطعة وحدة بس، يعني كل size في منه قطعة وحدة بس. okay، يعني مثلا انت قياسك سمول، انت الوحيد اللي حتلبسي من هي القطعة small. Plus انه اسعارهم منا غالية، يعني تخيلي تلبسي قطعة تصميم خاص ب$80، تكون جاكيت وبلوزة او فستان وفوقه بلوزة او تنورة وقميص. تخيلوا من تصميمي انا عم تلبسوا special design، هذا اسمه. كيف عندك بنت إذا مش مخطوبة ولا متزوجة؟ منفصلة يعني، ما في خيار الانفصال براسنا مثلا، إنه أنا مثلا منفصلة. وين الصفحة؟ على الانستغرام، وفي صفحة على تيك توك كمان اسمه ميرا كريس. ميرا كريس، MIRA KRIS. حاكتب لكم اياه ب comment هون. ليش انا ما فيني اكتب comment؟ Anyway، عندك فساتين خرج عرس؟ هلا ما في فساتين خرج عرس، بس في اذا انت العروس، ما بعرف اذا انت العروس ما في شي للعروسات، بس اذا انت شو اسمه انه بدك تحضري عرس، في اشياء بتناسب انك تحضري عرس وكتير بتجنن. ممكن سؤال، كم وزنك وطولك؟ وزني 52 وطولي 156. بدي شي مميز وحلو عندك اخت العروس. انا هلا حسب الثيم اللي انتو عاملينه. اذا عاملين ثيم انه تلبسوا شي، يعني بدك تلبسي فستان ولا بدك تلبسي طقم ولا شو بدك تلبسي، حسب. فيك تفوتي وتشوفيه بال website على فكرة، يعني ممكن تلاقي شي يعجبك. في عندي ثلاث موديلات او موديلين بيناسبوا هيك اشياء نوعا ما، بس بتكوني جدا مميزة. يعني بتكوني مثلا مانك اخت العروس العادية اللي بتلبس فستان، العروس العادية اللي بتلبس فستان، العروس العادية اللي بتلبس فستان ابيض، او اخت العروس انه العاملة طلعتي خارج الصندوق يعني. اعطيني فستان لاخت العروس ثيم زهري فاتح. بحس هلا هدول الفساتين اللي إلهم لحشة هيك على الكتاف كتير حلوة، حسب إذا أنت. شو اسم حساب ميرا؟ اسم حساب ميرا ميرا ستارلايت. ستارلايت، شو ستارلايت؟ So هيك يعني. هاتي مشرف، في واحد بده طرد. مين هو؟ والله أنا ما بحط شو حط أنا صفحتك تبعت التيك توك. بدي شي يسمني. كلي أشياء اللي فيها دهون أكتر، يعني مثلا كلي بطاطا، كلي نشويات، كلي معكرونة، هيك أشياء. في شخص صورة ال profile عنده بوكي ورد ببعت شغلات قصدها قليلة أدب. بوكي ورد، وينه هاد البوكي الورد؟ كريستينا في شخص، طيب وينه هذا الشخص يقطع عمره؟ ما أعرف الشخص عنده بوكيه ورد. حطيني مشرف دائما ب live ك please. دقيقة. هي إضافة مشرف. حطيتك مشرفة، روحي تفضلي اشتغلي شغلك. كم السعر بالدينار؟ بصراحة ما بعرف، بس مثلا يعني الأسعار بتتراوح من بين 60 دولار لل90 دولار. لك ردي لسه، شو بدي ردي قلبي؟ و plus انه كل شي قماش معمول قماش تركي وصناعة تركية، يعني من احسن ما يكون حرفيا. وانتو فيكم تفوتوا على ال website وتاخدوا screenshot لكل الموديلات وتحطوه على جميع مواقع التواصل الاجتماعي اللي فيها براندات للتياب، اللي فيها اي شيء تسوق، وتشوفوا انه هي اللي عن جد الموديلات اللي شفتوها هي special design، يعني اشياء انا مصممتها لحالي، يعني حرفيا ما في منها بولا مكان. هاد بده حظر، مين هاد؟ ليش تبكي لك؟ والله ما عم ابكي، انا ما عم ابكي، بس انا مرضانة. Anyway هلا انا حسكر هلا ال live، okay؟ و ممكن ارجع افتح بالليل الساعة 12 او 1 هيك شي، بس يناموا الاولاد. ف هلا بقولكم bye bye، لانه لازم اقوم اشرب الدواء واكل واعمل كذا قصة. استمتعت كتير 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 معكم عن جد، وانبسطت انه كان ال live كتير حماسي وكتير حلو. شكرا لكل حدا دعمني او كتب لي اي كلمة حلوة، وانبسطت كتير باللي صار اليوم، انه انا هيك فتحت live وصرت احكي معكم وانتوا تحكوا معي. كتير حبيت التفاعل تبعكم من جد، انتوا بتجننوا بتجننوا كتير. لا ما تسكري عن جد، انا بتمنى انه ضل اكتر، بس اذا حاسين على صوتي انه تعبت كتير، so لازم اقوم اخذ الدواء وحط ال mask تبع النفس لانه رح ينقطع نفسي، وكمان بدي اكل لانه جعت. so بشوفكن يا المساء يا اما بكره ان شاء الله، ولا تنسوا تكونوا كمان موجودين لانه حنعمل كتير activity حلوه. وبس بحبكن كتير، شكرا لكلياتكم ولوجود كلياتكم هون. بكره او اليوم المساء حشوفكم ب style جديد و activity جديده، فبحبكن كتير كتير.